السلام عليكم. هذا الفيديو غير الجزائريين، اللي ماشي جزائري يسمح لنا، حنا في حنا والبراني سامحنا. هذا غير الجزائريين. خاوتي الجزائريين، هذا message لكم. كاين بزاف اللي راهم ينتقدوا في الجزائر، ماشي وقتها. Algérien، انت جزائري، ماشي وقتها تنتقد الجزائر دركا. خاوتي، لازم كاع نتوحدوا. وين تلقى compte تاع Algérien، abonner، ماك خاسر والو، c'est gratuit، باطل، ما تخسر وقت ما والو. تلقى compte تاع Algérien، abonner، دير له j'aime هكذا. لخاطر خاوتي، قد ما نديروا لهم les vidéos، قد ما نفهموهم، قد ما نرجعوهم للصواب، ما يرجعوش للصواب. هما على بالهم الحقيقه، بصح ما حابينش يستعرفوا بها، يبسوا في ريسانهم. اما لاتيك واش نديروا؟ وين تشوف Algérien، abonner معاه، دير له j'aime vidéo تاعو، هكا نغلبوهم. وين نشوفوا compte يسب الجزائر، يسب الشهداء، نسينياليوه كاع، نروحوا نسينياليوه. اللي يشوف يقول يا خاوتي هاو هذا ال compte، روحوا سينياليوه. كي نكونوا في غاشي، انا يكون عندي par exemple نقولوا 10 K، واحد اخر يكون عنده 20 K، واحد يكون عنده 300 K، كي نروحوا كاع ونتحدوا ولا غير ما يقدروا لنا، وهكا يكرهوا ويحبسوا هاد les vidéos تاع اللي يسبوا الشهداء. سبني انا، دبر راسك. تسب الشهداء، تسب المجاهدين، تسب تاريخ الجزائر، تسرقوا التراث، يحرفوا، داروا كلش، حاجة ما خلاوها، حاجة ما خلاوها. ودركا المعارضة ماشي وقتها.